الغرام نتاعي هو اللي يخليني ما نجمش ناخذ عليه فلوس، خاطر هو غرام محبه. انا نحب حاجة قاعد نعمل فيها، نحب التصوير نحبه. اسمي حمزة عياري، نخدم في marché central، عمري 31 سنة، مغروم بالتصوير وزاد مغروم بخدمتي خاطر نخدم على روحي، هذيك مصدر رزقي. قصة طويلة في التصوير، انه كنت نشوف شخص يصور، نحس الحاجة ذيك متاعي انا نحب نعملها. فما نوع تاع فوتو اللي نحس انا الشخص هذاك يلزمني نصوره، نحكي معاه يقبل. ثم برشا ناس تغرمت، يعمل لي j'aime، يقول لي خويا وين تصور انت، وين الاستوديو نتاعك؟ نقول له راني نصور في marché central.